يعني شو؟ يعني بدك تستني كم يوم لبين ما تروق الحشيشه مع ابو عصام وابنه. الله يوفقك ام زكي، ساعديني. لك بشو بدي ساعدك؟ وليه على عيونك، انت خليتي لحالك محب الحارة؟ هلا رجعنا للعي؟ لا ما رجعنا للعي. شو بدك يعني ساعدك؟ جيب لك عصام لهون؟ لا، روحي لعند سعاد. بالله ما حزرتي انا اروح لعند سعاد؟ الله يوفقك. لك سعاد عندها عيد يوم تخلص منك ومن بنتك. يعني سكرتي الابواب بوشي؟ لا ما سكرت الابواب كلها بوشي. رح تروحي لعند سعاد؟ لا ما رح اروح لعندها، وتركيني افكر على مهلي شلون بدي حل لك هالمصيبه اللي جابها لسانك. ان شاء الله يبلي فرمه. ايه تضربي انت وسعاد والعيلة كلياتها الشلفه. الله يرحمك يا عمي ابو صالح، لو كنت لساتك عايش ما كان حدا استرجى يحكي معي كلمة وحده. ايه غلبتك شفتي؟ ايه معلش معلش، يوم الك ويوم عليك، هذيك المرة انا غلبتك. تفضلي خالتي. يسلموا هالايدين. تفضلي يامو. يسلموا يامو. بدك شي مني يامو؟ لا، روحي ارتاحي ونامي تقبري. عن اذنك خالي ام زكي. اذنك معك حبيبتي. شايفة يا ام زكي؟ شايفة قديش مقهورة وزعلانة؟ صدقيني قلبي محروق عليها. لك مو كله منك. ايه بس لا تحملي همها، عندي حل لمشكلتها. شلون ام زكي؟ دخيلك ريحيني وريحيها. هي راحتها عند رفيقتي ام عبد الله. مين هي ام عبد الله؟ ما بتعرفيها، هي وحده بتحل مشاكل الناس اللي مثل حكايتي. وبيطلع بايدها تحل مشكلة لطفيه؟ لك مالك غيرها، بتعمل لك عمل بتخلي عصام يجي لعندك كرفتة، واذا ما بيركع تحت اجريكي ما بكون انا ام زكي. وامتى بدنا نروح لعندها؟ دخيلك امتى؟ بكره اذا بدك. دستور يا حبيباتي دستور، هدول ضيوفنا، لا تآذوهم ولا بيآذوكم. دستور دستور. لك مع مين عم تحكي؟ مع اخواتها العفاريت. ولي لك لا تخافي، هدول اخواتها العفاريت كثير صراحة. ام زكي. نعم ام عبد الله، نعم نعم. ولك ما عرفتينا وعرفتي اخواتي على الست يلي معك يا ام زكي. هي فريال جارتي وبنت حارتي ومثل اختي، ونحن جايينك بشغله وما لنا غير الله وانتي، والله يخليكي بدنا اياك تساعدينا. دستور دستور، سمعتوا يا اخواتي؟ سمعتوا؟ لازم تساعدوهم وكل شيء بيتمنوه لازم يصير. ها دستور، وكل شيء بيتمنوه. دستور دستور، ساعديني دخيلك ساعديني، وانا مستعدة اعطيكي يلي بدك اياه، بس ساعديني. عدو تفضلوا عدو، ولك عدو. دستور يا اخواتي، سمعتوا؟ اجانا الشغل.